خير عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ الله، شو الاجواء، تجي وتنبسط على هالاجواء، رطوبة ويمك البحر والحركات والسباحات والجلسات. الله عليكم، الله يجيبكم ان شاء الله البحر، الله يجيبكم. تعالوا تعالوا البحر يبا، البحر شو يسوي؟ تعالوا شوفوا ايش يسوي. سرسح يسرسح البحر، يروح ويجي. يا سلام يا سلام. هذا لا خلصت السبوح تجلس هنا تشمس، يعني تخلص منه ها تجي وتسوي زي كذا. ايش رايكم في الحركه ذي؟